السلام عليكم ويسعد لي اوقاتكم بكل خير. في طريقه صار لها كم يوم منتشرة على السناب، ان كيف ممكن تشوف السناب اللي توصل لك على الخاص اكثر من مرتين، لان المتعارف عليه انك ممكن تعيدها مرتين فقط، ولكن من خلال هذه الحركة ممكن تعيدها يعني مرات عديده، 900 الف مره، ما في مشكلة. الحين حاليا مثلا عندنا هذه السنابه واصله على الخاص. يوم نفتح السنابه، لو تلاحظون هذه الدائرة اللي جالسة تخلص، قبل لا تخلص اضغطوا ضغطه مطولة على الفيديو، بعدها اضغطوا على علم التبليغ اللي موجود في الاسفل واضغطوا X، راح يعيد لك السنابه من جديد. قبل لا تخلص الدائرة نفس الحركه، تضغط بهذا الشكل العلم X، راح يعيد لك، طبعا يعيد لك يعني العدد اللانهائي، والطرف الثاني ما راح يعرف انك انت عدت السنابه ماله اكثر من مرة. طبعا ممكن الطرف الثاني يكون مصور لك فيديو ويخليه بروحه يعيد بدل ما انك تسوي الحركة هذه، يعني ضاغط على هذا الزر اللي يشبه شعار ال infinity، فهذا يعيد لك عدد لا نهائي. فعشان تعرف الطرف الثاني مسوي لك هذه الحركة او لا، يوم تفتح الفيديو وتضغط عليه، الفيديو بيكون شغال. من شوي الفيديو كان يتضبب.